واش بصح هاد الاجهزة هادي، يعني واش فعلا تيبقى بنادم يتساءل واش فعلا واش بصح امير المؤمنين انسان ماشي طبيعي، انسان يعني تيعاني من المثليه؟ كينوضوا واحد شي وحدين في النقاشات ديال القهاوي وديال في المغرب كامل تيهضروا على المثلية ديال امير المؤمنين. كذب على الكذاب، الحقيقة مرة اللي تيعرفها كل شيء في المغرب ما تيقدروش يدويو فيها، هو ان المغاربة كاملين تيتكلموا على مثليه امير المؤمنين ملك البلاد، وتيتكلموا على كيف لامير المؤمنين اللي واحد من اغنى اغنياء الكره الارضية تيطلق مراته، وهو امير المؤمنين، وتعرف بان الدين ديالنا تيقول لنا من استطاع منكم الباءة فليتزوج. نقولوا هذيك حرامية كاع ما بقيتيش تتقابل انت وياها، وصلتوا للباب المسدود، عطيتيها براتها كاع، سيري في حالاتك تتزوج. البديل اللي كيشوفوا المغاربة هو ان من بعد الفيديو ديال الفنان سكيرج اللي قال فيه بالصوت وبالصوره، هو مغط في السداري، تيقول بان امير المؤمنين محمد السادس انسان مثلي وراه يعني يفعل به. من موراها الملك طلق سلمى، ولينا تنشوفوه معاند مع ابو زعيتر في التصاور، معانقين فين ما مشى غادي مع ابو زعيتر معانقين. مسألة اللي كتثير بزاف ديال التساؤلات. ولا رجعنا للغلام اللي تكلمنا عليه، اللي تيسير الصفحة الرسمية ديال امير المؤمنين اللي هو سفيان البحيري. سفيان البحيري جابوه وسائل الاعلام وتيقول هكا بملء فيه، تيقول حبيبي محمد السادس، وتيقولها بواحد حتى هذوك لغة الجسد ديالو وجهو كذا، يعني وكأنها تتكلم معاك شي بنيته تقول لك حبيبي حبيبي محمد السادس. والناس كانت تتكلم في المجالس الخاصة، المغاربة كاملين كانوا تيتكلموا في المجالس الخاصة وكانوا تيقولوا بأن هذا غلام من أغيمة أمير المؤمنين، وهذا شيء لا يشرفنا.